بسم الله الرحمن الرحيم. معي إخواني على يمين أخوي داعس صاحب اكبر روم إباحي غنائي، واللي ولله الحمد رجل شجاع قرر قرار أنه يغلق هذا الروم أو يقلبه إلى روم دعوي، وأنه يعلنها لله سبحانه وتعالى، وأنه يتغير لأنه مل. ومعي أيضا أخوي فهد كذلك صاحب روم، معي رشاد صاحب روم، ومعي شباب جربوا، وعندي من الرسائل اللي كتبوها الكثير، لكن عندهم تجربة حية من أسبوع فقط. سبحان الله اللي قلب حال هالروم، كان كامات ترفع ومناظر عرض إباحي وأغاني، اليوم تدخله أناشيد وقرآن وكلمات، وأغلقت الكامات بل كسرت، وتاب 20 بنت الآن في روم نسائي محافظ مغلق. كانوا وين وصاروا وين الشباب ولله الحمد. شوف أخوي جاي من وين؟ من الجنوب، وأخوي جاي من المدينة، وأخوي جاي من جدة، وأخوي من كل محل اجتمعنا على الخير، كله عشان ننقل هالرسالة الطيبة إن الحياة الأولى. إحنا عندنا معاناة وعندنا تجربة يا ناس، يحق لنا إنكم تسمعونا. إحنا ترى ما لقينا أحد يسمعنا. هل ممكن ترعونا سمعكم؟ هل ممكن نجد أحد يسمع أصواتنا؟ هل يحق لنا اليوم، هل يحق لنا إن نعبر عن ما في دواخلنا وإن نلقى أحد يسمعنا؟ ما حد سمعنا من سنوات. تعطونا من وقتكم وتسمعون معاناتنا، تشاركونا همومنا وأحزاننا. إحنا أصحاب تجربة، إحنا ننقل لكم رسالة ومعاناة، إحنا نحبكم، عشان كذا إحنا جربنا وجينا ننقل لكم إيش اللي صار معنا. لقينا تغير فعلا، لقينا حياة حلوة. شباب الدنيا فرص، وإحنا عرضت علينا فرصة واستغليناها، كما عرضت على الكثير فرص ما استغلوها. شباب خلوكم معنا، احنا راح نقول لكم اشياء يمكن تعرفونها يمكن ما تعرفونها، لكن تعبتنا في هالحياة ونوينا التغيير منها، وحسينا بالراحة. اسبوع واحد بس غير فينا اشياء كثيرة، اسبوع واحد بس خلانا نذوق طعم للحياة. رحبوا معي باخوي داعس اللي عرفناه في الرومات، اليوم على أرض الواقع في محفل دعوي، اليوم في لقاء دعوي يرسل رسائل للشباب والبنات. اللي شكك في داعس والكلام اللي يروج، لا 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 لا، احنا على أرض الواقع. لا تحسبونا في روم اللي يسمعنا عبر الرومات، لا لا لا، احنا على منصة اليوم، عن يميني داعس وعن يساري فهد وقدامي رشاد، والشباب كلهم موجودين، وأمامنا جمع حشد من الشباب والأخوات الفاضلات يستمعون، حتى اللي مو بقريب بعيد يستمع عبر المايك وعبر السماعات إلى هذه الكلمات اللي تخرج من القلب. أيضا معنا أخونا محمد العصيمي المنشد، ومعنا أخونا الداعية الشيخ بدر المطيري، ومعنا أبو ثامر، ومعنا مجموعة لابد أن يشاركون ولو مشاركة واحدة. بس خلونا ناخذ مشاركة أخونا داعس. طيب السلام عليكم، كيف حالكم يا ربع؟ عساكم طيبين. أول شيء إن شاء الله ما نكون ثقيلين عليكم. طبعا أنا نكي داعس في رومات الصوتية، وفي برنامج البايلوكس، وفي برنامج البالتوك، وفي أكثر من مواقع. حلو. طبعا أنا مسجون من 13 سنة، ما هو في سجن إني داخل زنزانة ومكلبش، لا، مسجون في 4 جدران لها باب، أقدر أطلع منه لكن القلب مسجون. تقريبا 9 سنوات ما صليت، صلاة هذه ما ركعتها. يجي الشيخ للروم يطلع على المايك، مجرد إني أشوف بسنك أبو عبد الله ولا أبو الخطاب ولا أبو فلان، على طول بان سيرها
باك سيرفر ما يقدر يا رجال الين افك انا ما قرب احد ينفع تدري شوفوني عليك وين يا اللي هناك يا اللي في الاخير والله ثم والله ثم والله لا عزة الا بالدين والله لا عزة الا بالدين واقسم بالله يا الربع انهم دقوا علي يوم الاربعاء هذا قالوا لي يا داعش تعال جدة تعال الشيخ موجود والشباب موجودين والله ما املك الا 100 وتقريبا 13 ريال 114 ريال ما املك الا هي لي سنة ما كلمت وسنة ما كلمت ولا واحد من اخواني واللي يكلمني من اخواني يقفل في وجهه ليه كبر خلاص وصلت لمرحلة الجبروت بنات على القفا من يشيل عندي سيارات اخوياي المشرفين والادارات والادمنيه اللي عندي يعطوني سياراتهم ليه بينتفع من وراي يعني بالعربي نظام قواده فهمتوا النظام نظام قواده والله يا الربع والله ثم والله ثم والله ما ينفعكم احد شو انا اتكلم الحين قدامكم انا اتوب لله انا ما جيت تكلمت انا المره اللي راحت في شو اسمه في الدرس اللي راح رفضت اني انا اتكلم خوف انه يخشني رياء او اني اطلع قدام الناس ويقولون هذا مو رايي لكن والله ما تكلمت الا اعرف ان اللي عندي عندك اتحداكم اذا انتم مرتاحين للحين الله يوفقكم ان شاء الله ومن خاف الله والله من خاف على عرضه وعلى اهله والله اني خاف على بنات الناس واللي ما يخاف على عرضه وعلى اهله والله ما يخاف على بنات الناس واحسبها في راسك وقلبها انا من الجنوب وانت من جده يمكن ما تعرفني ولا اعرف حتى لو اقول لك اسمي الرباعي ولا الخماسي واجيب لك رقم الحفيظه كامله ما تدري مني ولا من اي قبيله ولا من فين ولا ايش الدم اللي بيني وبينك انا يربطني بيني وبينك دم امه أمة محمد أمتنا اللي فيها خير أمتنا اللي فيها خير أمتنا اللي فيها خير